الالومنيوم. علاش كنغطيوها؟ من حيت باش كنحافظوا لها على الرطوبه ديالها، باش الماء ما تيمشيش، ما كيتبخرش بالسربه، ونيت باش ما يوقعش لنا شي تعفن من داك البذور ديالها. السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس بكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وصحه جيده وفي احسن الاحوال. اليوم بغيت نوريكم كيفاش انكم تزرعوا الحامض اللي بعض الدول تيقولوا عليه الليمون، وبعض الدول تيقولوا القارص. الجزائر، تحيه للناس ديال الجزائر. كيفاش نزرعوه؟ غير من خلال العظم ديالو. فاولا شنو كنديروا قبل؟ كنشدو نص ليمونه، حنا كنقولوا ليه الحامض. كنشدو نص حامضه، كنعصروها، كنحيدو منها داك العظامات ديالها، كنديروهم في شي طبسيل، ومن موراها كنديروهم في الفريكو لمده يومين، باش ان داك البذره في الاخر تولي بذره، العظم ديالها في الاخر تيولي بذره. هاد البذره هادي باش بحال تنساعدوها على النمو بشكل سريع. من بعد ما درتو في الفريكو يومين، وجدت هاد سميتو هذا، وجدت هاد التربه هادي، تربه عاديه، غنشدو كل حفره غنديرو فيها نبعدوهم شويه. على دوك اللي تيكونوا كبارين. المهم حاولت ندير 6 ديال الشتلات. من بعد كنسقيوهم بالماء، وكنغطيوها بهاد الالومنيوم. علاش كنغطيوها؟ من حيت باش كنحافظوا لها على الرطوبه ديالها، باش الماء ما تيمشيش، ما كيتبخرش بالسربه، ونيت باش ما يوقعش لنا شي تعفن من داك البذور ديالها. هكا تبقى لمده 10 ايام. من بعد كنحيدوا عليها هاد الالومنيوم هذا، وكنشوفوا الا كانت ناشفه، الا كانت التربه من الفوق ناشفه، اذا راه كتحتاج الماء. كنسقيوها
ومن 5 ايام ل5 ايام عاد كنعاودو نسقيوها عاوتاني. يعني ما كتحتاجش الماء بزاف، وكتحط في درجه الحراره تقريبا 25 درجه مئويه. ما خصكيش تعرضيها نيشان لاشعه الشمس، يعني كتبغي هي الضوء، وفي نفس الوقت ما تكونش معرضه بشكل مباشر لاشعه الشمس. اللي بغى يديرو مثلا في الشرجم ديالو، اللي بغى يديرو في تحت عنده شي شجره، يعني المهم يكون الظل في نفس الوقت، يكون الظل ويكون يعني يعني الاضاءه تكون كاينه، ويكون الظل، وما تكونش الاشعه الشمس عاطيه يعني مقابله معها نيشان. المهم غنشوفوا ان شاء الله شحال غيخرجوا لنا من الشتلات، وان شاء الله غنرد عليكم الاخبار. شكرا. ومؤخرا شريت الكرافس، حيت هنا ما كيبيعوش، ما كيكونش هكا بحال المعدنوس، كيكون الراس ديالو يعني تيجبدوه بالجدر ديالو، تيكون غير شويه ديال العراشات. فانا قررت انني نشري البذور ديالو ونزرعهم ونخليهم عندي. خليكم معايا حتى هما نشوفوا واش غادي يصدقوا ولا لا.